troisième année pour les amines aliphatique saturés. الكور هذايا طويل شويه دونك هيك علاش باش نقسموها على 3 ولا 4 بارتي جوست باش الفيديو ما يكونش طويل عليكم برشا وزاد باش تتمكنوا بالحاجه دكا. دونك كل بارتي حاولوا انكم تخدموا عليها اكزرسيسات قبل ما تتعدوا. باش نبداو شويه برابيد صغير على لي زامين. كلمه لي زامين اكثرها تشوفوها في لي زامونياك هاك ولا ثم موليكول دامونياك اللي هي NH3 اللي هي تتكون من ازوت و 3 هيدروجين، اتوم دازوت و 3 اتوم ديدروجين. من علاش نسميوها امونياك؟ هذا سؤال ديما يجي في مخ التلامذة الكل، يقول لك من علاش اسمها امونياك وقت هي تتكون من ازوت و هيدروجين. سهل برشا. اقبل في عهد الرومان كان لقاو ملح قعدوا يحطوا فيه بحذا معبد امون، ومن غاديك هيك الملح سموه سيل دامونياك، اوكي، على خاطر هو بحذا معبد امون لا اكثر ولا اقل، واللي هو توا سيل دامونياك هو نفسه. نكملوا توا احنا في الموليكول دامونياك هذيا وفي الكور هذيا يهمنا هل لاتوم دازوت هذي ان داكوردو. دونك هل ان هذي شنو هي ريبريزونطاسيون دو لويس نتاعها؟ احنا نعرفوا انه لاتوم دازوت فيها 7 الكترون، زوز يكونوا في الكوش الاولى و5 يكونوا في الكوش الثانيه. بالنسبه لل5 يكونوا 2 دوبلي نون ليون اي 3 الكترون سيليباتير. انا كيف نقول 3 الكترون سيليباتير شو نقول 3 ليزون كوفالونت. متفاهمين؟ دونك 3 الكترون سيليباتير معناها 3 ليزون كوفالونت. باهي نحكيو على الموليكول دامونياك اللي هي ياسر نحكيو عليها ونسمعوا بها. شنو هي في الاصل؟ هي اتوم دازوت عندها 3 الكترون سيليباتير، جبنا بحذاها 3 اتوم ديدروجين. الاتوم ديدروجين ايش عندها الكترون واحده سيليباتير. دونك كل الكترون من الهيدروجين باش تعمل ليزون مع الكترون من الازوت باش يعطيني 3 ليزون. هكاك تكون الموليكول دامونياك نتاعي NH3 موليكول نوتر امورها مريقله. نتعداو للليون دامونيوم NH4+. NH4+ تصير بنفس السيستم نتاع هيك الهاش 2 كيفاش تولي H3+ اللي قريتوها في الدوزيام اني. نفس السيستم. اش معناها؟ معناها انا عندي موليكول نتاع NH3 باش نجيب بحذاها H+، ريتوها ليزون في NH3 هذه ليزون الدوبلي نون ليون هذايا اش باش يعمل هالدوبلي هذا؟ باش يمشي يجبد هالهيدروجين وتولي عندي ليزون مع الهيدروجين والبليس هذيا تولي على ليون كامله. دونك هذيا ايون بولي اتوميك شارجي. دونك لهنا NH4+ ولا اسمها داكوردو. باهي ندخلوا بالباهي في البارتي الاولى نتاعنا نتاع لي زامين. دونك احنا قلنا من ساعه اش نحكيو انه كي نحكي على لي زامين نحكي على لازوت ان. دونك انا ديما باش نشوف هل ان كي يجي لهنا كي يجي في الاخر كيفاش نسميه كيف نخدمنا في الكول او هاش وكل لهنا باش نحكيو على الان على لازوت. اوكي به اول حاجه اي شين موجود فيها لازوت ان فورمول بروت نتاعها هي CN H2N+3N داكور. دونك الماس مولير نتاعها هو شنو هو 14N+7. متفاهمين؟ به نتعداو للي كلاس دي زامين. فما امين بريمير وفما سكوندير وفما تيرسير. نبداو بالبريمير. شنو هو الامين بريمير؟ الامين بريمير هو اللي عامل ليزون مع الكربون ودو ليزون مع الهيدروجين. احنا اش قلنا لازوت يعمل 3 ليزون صح ولا؟ ليزون مع الكربون لهنا ودو ليزون مع الهيدروجين وقتها يتسمى بريمير. متفاهمين؟ دونك كيما ناخذ انا مثلا ليكزامبل الاول شوف اش فما لازوت عامل ليزون مع الهيدروجين ودو ليزون مع الكربون. دونك هذا مش بريمير. باركونتر هذا NH2 ريت بعدين فما NH2 راهو بريمير يعني عامل 2 ليزون مع الهيدروجين وليزون مع جروب دالكيل والا مع لي كربون داكوردو. دونك هذايا يتسمى بريمير يتسمى امينه بريمير. ناخذ الثالث اش عامل 3 ليزون مع دي كربون دونك ما هوش بريمير. باركونتر هذايا او كما مكتوبه NH2 معناها عامل 2 ليزون مع الهيدروجين وليزون مع جروب دالكيل دونك سي ان امين بريمير. نتعداو للامين سكوندير. امين سكوندير معناها عنده ليزون مع 2 كربون. متفاهمين؟ ايش معناها؟ هو نورمالمون 3 ليزون
دونك دو ليزون مع لي كربون ولا مع لي جروب دالكيل وليزون مع الهيدروجين. داكوردو. دونك كيما هذا ليكزامبل هذايا اللي لهنا، دونك كيف ما نشوفوا ليزون مع الهيدروجين و دو ليزون مع لي جروب دالكيل، دونك سي ان امين سكوندير. نتعداو للتيرسيير اللي هو وقت اللي لازوت يكون عامل ليزون مع 3 كربون بيان 3 جروب دالكيل، وقت ما يكون عامل حتى هيدروجين، ما عامل ليزون مع حتى هيدروجين، جوست دي جروب دالكيل كيما لهنا مثلا ما فماش ان هاش ولا ان هاش 2، فما ان اكا هوا، والبقيه كلهم دي ليزون مع دي جروب دالكيل. دونك هذايا يتسمى امين تيرسيير. دونك باش نلخصو، لي بريمير نلقاو ان هاش 2 مع ليزون كربون، سكوندير نلقاو ان هاش مع دو ليزون مع الكربون ولا مع لي جروب دالكيل، وبالنسبه للتيرسيير موجود ان مع 3 ليزون دي جروب دالكيل. به توا كيفاش نسميوهم لي زامين هذوما، كيفاش نعملوا نومونكلاتور؟ نبداو باللي زامين بريمير. لي زامين بريمير ما نقلنا ان هاش 2 مع جروب دالكيل. احنا الجروب هذايا اللي فيه لي كربون هيك هو اللي نبداو نرقموه. اسكو باش نرقمو من الدروات للجوش ولا من الجوش للدروات؟ اذا كان باش نرقمو من الجوش للدروات باش نعمل 1 2 3 4. دونك باش تجيني هاللامين هذيا لاصقه في شنو؟ لاصقه في الرابع، في نيميرو 4. داكور. وباللي هي بعيده. بار كونتر انا كي نبدا من هنا نبدا نرقم من الدروات للجوش، دونك لهنا باش نلقى الامين في البوزيسيون 1. دونك هذايا الاقرب، انا ديما نختار الامين فين اقرب. دونك مادامو 4 كربون دونك يتسمى بوتان. الامين في البوزيسيون 1 دونك بوتان 1، وتيرمينيزون عندنا في الالكول يوفى بالأول، في الاسيد كربوكسيليك يوفى بالاويك، لهنا في ليزامين يوفى بامين. اوكي. بيتان انامين، والا لهنا سورتو كي يبدا رقم 1 نجمو نسميوه بيتانامين. داكوردو. كي يبدا 2 والا 3 والا 4 ولا اللي هو ابار ال1 ما عنديش الحق نسمي نحيه العدد، دونك يتسمى بيتان مثلا 2 امين، كيف ما انا باش نشوفو تو في الاكزامبل هذا. في الاكزامبل هذا مثلا عندنا الان هاش 2 نشوفوها لهنا كيف باش نرقم من اليمين من اليسار ولا من اليسار لليمين، ديما نرقم بالطريقه اللي الان هاش 2 هي الاقرب. داكور. دونك سمي ان رقمت من الدروات للغوش. دونك عندي 5 كربون دونك سي بونتان. الان هاش 2 هذه موجوده في البوزيسيون 2، دونك 2 بونتان 2، والتيرمينيزون هي امين، دونك بونتان 2 امين. اوكي. هذه البريمير سهله برشا. لي زامين بريمير نتعداو لي زامين سكوندير. شقلنا على لي زامين سكوندير لازم تكون عندي ان هاش وعامل 2 ليزون مع لي كربون. داكور. في 2 ليزون الوغ انا عندي من الجهه هذه فما شين ومن الجهه هذه فما شين. كيفاش باش نسمي؟ نشوفهم لي دو شين هذوما نكادريهم، نرى اماهي اطول شين. اطول شين هيك هي الشين برينسيبال نتاعي. دونك لهنا انا عندي الشين هذه هي الاطول، دونك نسميها كيف نسميها بطريقه انه لينهاش تكون اقرب من الجهه الاقرب. داكور. دونك لهنا عندي 3 في الشين برينسيبال، دونك سي بروبان انامين. دونك في الان عندي الانامين وعندي 3 كربون سي بروبان. داكوردو. من هذا كيفاش باش نسميه؟ هذايا عباره عن راميفيكاسيون ماهوش في الشين برينسيبال، نو راميفيكاسيون على الان. دونك باش نبدا نسمي هالراميفيكاسيون هذه نبدا بان، وبحكم انها سي هاش 2 سي هاش 3 نسميها ان ايتيل. دونك ان ايتيل بروبان انامين، هذا التسميه نتاعها كامله. بيان سور كان جات سي هاش 3 كهو نسميوها ميتيل، بيوتيل، حاسلو انتم تعرفوهم. هذايا كربون شو نسميه، كربون 2 3 كل واحده قداش نسميه. ناخذ اكزامبل اخر باش نزيدو نفهمو. لهنا عندي الانهاش، عندي هذه شين وهذه شين. كما قلنا باش نختاروا الشين الطويله اللي هي ظاهره انها الشين هذيا نرقمها. دونك عندي 1 2 3. اوكي. لهنا الانهاش هاو موجود في البوزيسيون 2 بحكم اني انا عندي 3 كربون، دونك بروبان انهاش في بوزيسيون 2 2 امين، دونك بروبان 2 امين. هذه تو باش نسميها، هذه جايه راميفيكاسيون على ان، دونك باش نبدا بان ميتيل بحكم انها سي هاش 3 دونك ان ميتيل. داكوردو. نزيد ناخذ اكزامبل اخر نزيدو نفهمو بيه. هذه لينهاش هذه شين منا وهذه شين منا، دونك ظاهره انه الشين هذه هي الشين الطويله. نرقمها بطريقه انه الانهاش من الجهه الاقرب. داكوردو. دونك لهنا 1 2
et 3. اوكي دونك لهنا عندي راميفيكاسيون في الدو في الشين برينسيبال. دونك هذه نورمالمون 2 ميثيل بروبان انامين. دونك هذه 2 ميثيل بروبان انامين، هذه بركه نحكيوه. وهذه الجهه هي ان ايتيل بحكم انها راميفيكاسيون على ان. دونك ان ايتيل 2 ميثيل بروبان انامين، هذا الاسم نتاع لامين سكوندير نتاعنا. داكوردو راك لازمك تخدم برشا لي زيكزامبل باش تتمكن منه لي زامين كيفاش تسميه. به نتعداو للي زامين ترسير. امين ترسير معناها عنده شين منا وشين منا وشين منا. باهي الشين الكبيره كالعاده هي الشين برينسيبال. دونك انا عندي لهنا الشين هذه اكبر وحده هي الشين برينسيبال كالعاده رقمها بنفس الطريقه ونسميها. دونك هذه نورمالمون بروبان انامين. اوكي ولا حتى نجم نسميها بروبانامين ديما كيما قلنا انه كي تبدا الان في البوزيشن الاولى عندي الحق اني نحي العدد 1. اوكي دونك بروبان انامين لهنا عندي راميفيكاسيون على الان من جهتين. دونك باش نسمي باش نلقى مرتين الان هكا ولا على خاطر راميفيكاسيون في الزوز. به وهذه تتسمى ميثيل وهذه تتسمى ايتيل. شكون يجي قبل؟ ديما نخدموا لهنا بالالفابي قبل. دونك الايتيل قبل الميثيل. اوكي دونك باش يكون ان ايتيل ان ميثيل بروبان انامين. دونك ان ايتيل هذه على الجهه هذه، ان ميثيل هذه على هذه، ولهنا بروبان انامين اللي هو الشين هذه. داكوردو ناخذ اكزامبل اخر باش نزيدو نفهمو. عندي الان عندها كيف ما قلنا راميفيكاسيون منها وعندنا زيد راميفيكاسيون منها. بون ناخذ اطول شين اللي هي الشين هذه ظاهره. الشين هذه رقمها 1 2 3 4. بون في 3 زيد عندها راميفيكاسيون سي هاش 3. به لهنا فما حاجه نركزوا فيها. كي تبدا عندي راميفيكاسيون 3 مثلا سي هاش 3 وفي الان سي هاش 3 ما نسميش كيما سميت لهنا ميثيل بروبان انامين. نو نخليها هذه باش تتسمى مع الاخرى. تنوريكم كيفاش. باول حاجه هذه كاتر هي شنية بيوتان انامين ولا. به هذه اش قلنا من هنا ايتيل ومن هنا ميثيل. دونك نبداو بالايتيل قبل. دونك عندي الان ايتيل هذه، وبحكم انه الميثيل موجود على الان وموجود على التروا. دونك شوفش باش نسميه ان تروا دي ميثيل. معناها عندي في الان وعندي في البوزيشن تروا ميثيل كعبتين ميثيل. متفاهمين؟ دونك باش يولي الاسم ان ايتيل ان تروا دي ميثيل بيوتان انامين. متفاهمين؟ به لهنا حطيت لكم تابلو. هذه اخر حاجه في البارتي الاولى. حطيت لكم تابلو كيفاش فما حاجات عندهم اسم مختصر لازمتكم تعرفوهم على خاطر يجيكم ساعات في لي زيكزيرسيس. به ايش عندنا سي هاش 3 ان هاش 2 ميثانامين. به شوف انا عندي الان هاش 2 ولا سي هاش 3. دونك انا كي باش نسميه هذه فيها كربون واحده. دونك سي ميثان انامين هكا ولا. دونك قلنا نسميوها ميثانامين. باهي كيف ما ينجم يتسمى ميثانامين كيما نجمو نعتبروه عباره عن امين اللي هو الان هاش 2 لاصق فيه كعبه ميثيل. اوكي دونك اللي نجم يتسمى زاده ميثيلامين. داكوردو ناخذ ليكزامبل هذا باش نزيدو نفهمو. عندي لهنا الان هاش نورمالمون ناخذ الشين واحده منهم برينسيبال. دونك تتسمى ميثانامين والاخرى كوم سي راميفيكاسيون ان ميثيل نزيدوها. دونك ان ميثيل ميثانامين. دونك احنا باش نلخصو شنو نعملو. عندي عباره هذه لامين جايه من جهتين فيها سي هاش 3 دونك ميثيل منا وميثيل منا. دونك تتسمى دي ميثيل امين. نفس الشيء بالنسبه كي تبدا عندك 3 ليزون سي هاش 3 تتسمى تريميثيل امين. داكوردو. به لهنا شوش نسميوها عندي ميثيل وعندي ميثيل وعندي ايتيل. دونك تتسمى ايتيل ديميثيل امين. هذوما جوست اسامي نجم نسمي هكا على حسب اللي قريناه. ونجم كي نلقى اسم كيف ما هذايا ما ندخلش بعضين نعرفهم انهم يعطيون نفس الاسم. هذه بارتي الاولى. هذوما لي بروبريتي موليكولير نتاع لي زامين اليفاتيك. مازالت الدوزيام بارتي تلقاها زاده في الفيديو اللي من بعده.